ورحمة الله تعالى وبركاته. Soyez les bienvenus à nouveau. اليوم راح نشوفوا l'identification de l'espèce. رانا toujours في الكور تاع donc la suite part 2 تاع streptocoque. اليوم راح نشوفوا l'identification d'espèce, c'est-à-dire كل نوع من les streptocoques كيفاه راح نكشفوا عليه. donc كاين plusieurs méthodes. راح نشوفوا la méthode وحده بوحده. Premièrement on commence par le camp test. le camp test هذا واش هو؟ donc ناخذوا هذا الطبق تاع بيتري نحطوا فيه لا جيلوز اللي تكون غنيه بالدم لو سون 5%. دونك ونحطوا فيها ان ديسك دو كامب. دونك il s'appelle camp test camp disque. نحطوا هذا لو ديسك هذا ونديروا une incubation de 24 heures à 48 heures من 24 ساعه الى 48 ساعه. واش راح نتحصلوا في هذا الطبق بيتري هذا؟ لو ديسك هذا حوالي لو ديسك راح يتشكل لنا شغل ان كرواسون. حنا راح نكشفوا اول حاجه على ستريبتوكوك دو جروب بي اللي نعرفوه بلي سي ان اسبيس ايموليز. دونك يدينا اون ايموليز كومبليت. كيف نعرفوا راح تتشكل شغل هالات بيضاء. هذا دليل قدام الستريبتوكوكس دليل على انه صارت اون ايموليز. هنايا كومبليتمون جوغ ان كرواسون هكذا يتشكل ناحيه هذا لو ديسك هذا كامب. دونك اذا تحصلنا على هذه النتيجه نقولوا لو كامب تيست اي بوزيتيف. تسمى نوع البكتيريا هذه هو ان ستريبتوكوكس دو جروب بي. لو دوزيام تيست هو التيست دو بيل اسكولين. واش معناتها هذه؟ بيل هي لا بيل اللي نعرفوها العصاره الصفراويه. راح نستخلصوها من البقر، نجيبو تاع البقر. دونك والاسكولين هو نوع من كيما الجلوكوز، نوع من السكريات. دونك اللي راح يشكل لنا هذا الوسط تاع البكتيريا هذه. دونك يفو سافوار هذا نديروه باش نكشفوا على الستريبتوكوكس دو جروب دي لي زانتيروكوك انسي. aussi. دونك عندنا ان توب. دونك لو توب هذا نلوحو فيه الكشف تاعنا البيل اسكولين. يكون اللون تاعو هكذا شويه صفر ليجيرمون. نخليوه يدير تسمى بوندون اون انكوباسيون في وسط تاع 37 درجه. ابخي 24 ساعه راح يتحول لنا الى اسود ولا مارون. هذا راح يولي لنا مارون بني غامق الى اسود. دونك اذا تحصلنا على هذه النتيجه c'est-à-dire que le tube هذا ولا نوع البكتيريا هذه هي ستريبتوكوك du groupe D. donc le troisième test c'est le bouillon NaCl ou le chlorure de sodium 6.5%. donc 6.5%. عندنا هذا ثاني كاشف ستريبتوكوكس دي. دونك هو والبيل اسكولين الزوج يكشفوا على دونك الزوج هما كواشف الستريبتوكوكس دو جروب دي وتقريبا عندهم نفس الطريقه سوف كو لا كولور لي ديفيرونت. هذا ثاني يكون اصفر فاتح. بعد الانكوباسيون راح يولي شغل فيه شوائب، راح يولي اصفر هكذا مكدر لون، يعني مش راح يولي كلير ماشي صافي. داكور. دونك اون باس فيغ لا سنسيبيليتي على باسيتراسين. دونك تقريبا هي كيما الكامب تيست. دونك هو ان ديسك دو باسيتراسين هذا نحطوه في طبق بيتري ونحطوا لي بكتيري اللي عندنا. هذا يكشفنا ان ستريبتوكوكس دو جروب ا. اذا خرج لنا لو تيست بوزيتيف c'est-à-dire que نوع البكتيريا هو ستريبتوكوكس دو جروب ا. دونك اون باس فيغ ليدروليز دو ليبورات دان سي ال. واش هو الفكره تاعو؟ دونك هو اول حاجه كاشف على لي جروب لي ستريبتوكوكس دو جروب بي. دونك عندنا لو توب نحطوا فيه ستريبتوكوكس ما على بالناش في البدايه واش من نوع. دونك نحطوا فيه الستريبتوكوكس تاعنا، نحطوا فيه ان ديسك دي بيرات هذا هو الكاشف تاعنا. نديروا له اون انكوباسيون بوندون 30 مينوت، ما يحتاجش 24 ساعه كيما لي زوتر كيما الكواشف الاخرين، في درجه حراره 37 درجه مئويه. راح نتحصلوا ابخي ان مومون على في لو توب تحول اللون تاعو الى ان بلو ان فيولي هكا شغل ان فيولي ولا ازرق هكا، ازرق ماء البنفسجي. دونك لو تيست لهنا نقولوا عليه بلي اتان تيست بوزيتيف معناها نوع الستريبتوكوكس اتان ستريبتوكوكس دو جروب بي. dernier test c'est la sensibilité à l'optochine. l'optochine c'est quoi؟ نديروه كاشف بالنسبه للستريبتوكوكس اورو ولا بنوموكوك سورتو. بنوموكوك واش هي الفكره تاعو؟ كيف طبق بيتري نحطوا فيه ديسك تاع لوبتوشين هذا اللي هو الكاشف تاعنا، نحطوا البكتيريا تاعنا في البدايه، نديروا انكوباسيون خلال 24 ساعه. اذا كان تسمى البكتيريا تاعنا قعدت autour du disque هذا معناها ان با دو تيب بنوموكوك. اذا ولات سنسيبل معناها اختفت جهه الديسك هذا البكتيريا معناها نقولوا لو تيست اي بوزيتيف اي سي une pneumocoque, un streptocoque pneumonia ou pneumocoque. Donc ça, ce qui concerne l'identification d'espèces, on se voit, Inch'Allah, à la prochaine. Fi amallah.